حلو كتير بابا، حلو كتير. بدل ما تكون قاعد عم تدرس لل examen تاعك، قاعد عم تتمرن لي كاراتيه بدل ما تكون فاتح كتبك. حلو كتير بابا. يا بابا ما انا عم بتمرن لفحص بكره، شو بك؟ عم تتمرن لفحص بكره؟ إيه. وعم بتجاوب بكل عين وقحة كمان بابا. بعدين انا على علمي حاطط ابني بالجامعة باختصاص صيدلي، مش فنون قتالية بابا. يا بابا شو ما عم تسمع شو عم بيصير بالبلد؟ مع كتر السرقات بالصيدليات جبرونا بكورس الكاراتيه. ليك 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 مالا ضربة، تخيل انت هلا الحرامي ورا الصندوق. ادرس منيح بابا، ادرس منيح بابا، لانه ما بتعرف امتى بيجيك حرامي بحجمي بابا.